Sen anlat Karadeniz. ما تنزلي قبل ما أشوف شو الوضع تحت، اتفقنا؟ أنت روح من ورا البيت فاتح. ماشي أخي. نفس خديت واطلعي. ييت حبيبي، ييت أنا أجيت، وينك؟ وينه ابني؟ احكي، قول ابني وين؟ آسية! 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 كل همي كان طاهر بهالقصة، وما كان عندي حل تاني. هاد مانو تبرير. آسية! سلمت ييت لإيد هالظالم يا مصطفى. لك هذا الصبي كان أمانة برقبتك. معقول تخون الأمانة يا مصطفى؟ لك وروح طاهر كانت أمانة برقبتي. هي أمانة أبي. وكمان هالولد المظلوم أمانة من ربك. برأيك ما في سبب حتى الله يبعث لنا هالولد وأمه؟ لك معقول أنت تعمل هيك؟ معقول تفضل أمانة أبوك على أمانة الله يا مصطفى؟ نحن لا أهله ولا ربينا، كيف بيكون أمانة الله إذا هيك؟ لهلأ ما عم تفهم. لا ما عم بفهم. ما في غير طريقة واحدة لحتى قلبك الحجر يفهم. شو لو كانت بنتك؟ لو مثلا بنتنا حدا سلمها لمجرم مثله. ايه، وتخيل اني انا اللي عم ببكي وانقهر بدل نفس. آسية، انت شو عملت؟ وينه الرجال الشهم اللي حبيته مصطفى؟ قلي وينه؟ آسية لا تحكي هيك.
بترجاكي. مصطفى، شوفي، ايد ضايع. كيف يعني ايد ضايع؟ والله يا اخي هيك صار، الولد ضايع. فاتح قال لي ايد هرب من نجيب وضاع. ييت هربان من نجيب وهلأ ضايع. هالولد انجرح وصعب يطيب جرحه. رح تعمل شي هالمرة ولا لا؟ ريس كمال، شو؟ لم لي الشباب وخبر كل الحراس اللي منعرفهم واللي ما منعرفهم، بدي الكل. خبرهم انه ييت ضيف عائلة كاليلي ضاع وبدنا نلاقيه. انت متأكد؟ الناس كلها رح تعرف بالقصة. خلي كل الناس تعرف. خلينا نلاقي الولد وبعدين الله بيفرجها. صح آسية؟ رح هلا. آخ يا آسية. ييت ييت ييت، انت عم تسمعني؟ ييت ييت رد علي اذا كنت عم تسمعني. رح نلاقيه، اتفقنا؟ ما بدي اياك تفكري بأي شيء تاني، اصحك. بعرف إنه حنلاقي، ولا يخطر لك أبداً إني خايفة، تمام؟ نحن ما منخاف من الغابة، اهدى ولا تخاف من شي ابني. نحن رح نلاقيك حبيبي، ما رح نطول، نحن جايينك. ييت، أنت عم تسمعني؟ ييت ييت. ييت وينك؟ ييت! انت عم تسمعني؟ اذا عم تسمعني رد علي. نفس! نفس، مرتي
أنا بوعدك إنه ابننا رح يرجع لنا. اسكت يا واطي. ارجع عنه. ارجع يا واطي. خون. طاهر انتبه من نجيب. وعم ترفع مسدس. لكي ضاع بسببك. ضيعت وليد. بس بعده عن اخي انت وياه. ارجع لورا. اي يا واطي انا فرشيك على ورا. يا واطي. خلاص بكفي، اتركوا بعض. الولد كيف ضايع منكن؟ أو بالأحرى ضايع ولا انخطف؟ لا ما في شروط، وبدك ترجع لي ييت وإلا بروح بشتكي للشرطة. خطف طفل من أمه جريمة مو سهلة. وشو مشان توقيعي اللي زورتيه كمان؟ بالموافقة الخطية لولي الأمر زورتوا توقيعي لحتى تخطفوا لابني، مو هيك؟ تزوير أوراق رسمية جريمة مانا سهلة أبداً. لا مانو مخطوف، هو طلع لحاله وضاع. صح مرتي؟ صح مزبوط. عناصر انتشروا فوراً. ابن عمتي، الكن الجهة اللي ورا. عمي داوود، انزلوا انتوا على الضيعة. ريس كمال، خود الشباب معك واتجهوا على الغرب. انتوا اثنين مع رفقاتكم باتجاه النهر. حاضر أخي. أيوة راسم. شو صاير؟ خير شو صاير؟ شو صاير؟ راسه لجوزك جميل انطمر بالأرض، إن شاء الله عجبك. وانت زعلانة على هذا طاهر؟ الأفندي راكد ورا مشاكل الإسطنبولية. ما كفى إنه عمل هيك وكمان أخذ معه كل الضيعة. كيف؟ والله كيف؟ ابن الإسطنبولية ضايع وكل الضيعة عم تدور عليه. شو رأيكم نروح نساعدهم؟ هذا اللي ناقصنا، نركض وراهم. ما فشروا؟ لكن بتحبه قلتيلي وبتحبه وبتموت فيه. هي صرنا مسخرة، انبسطتي؟ لسه ما فسخ الخطبة وقبل ما يطلع الصبح ركض ورا هديك المرأة. بس مو هو اللي فسخ الخطبة، انت هيك ساويت. اسكتي ولا حرف. يلا اللي عرف حاله مع مين يتحرك. الله يقويكم شباب، اللي بلاقيه قوص 3 رصاصات. نفس. ما كان بدي نوصل لهون أبداً، وأنا طلبت فرقة بحث كمان. صدقيني رح أساوي كل شي بقدر عليه لحتى لاقيه. الله يكسر ايدين اللي سلموا لهالولد يا مصطفى.
يلا يا رجال تحركوا. يلا دوروا. ليش طالعين لفوق؟ بيكون نزل لتحت. هن تحت عم يدوروا، خلينا باتجاه القمر. ييت ييت ييت. ييت ييت. ييت ييت. Ay saklasın, saklasın. Dağlardan geçemez bu. Ay yollasın, yollasın. صرت منيح؟ منيح، خلينا نلاقي بطلنا. ييت ييت. ييت ييت. ييت ييت. ييت. انتبهي على مهلك، استندي علي. تعي يلا تعي، تعبتي مو هيك؟ لا ما في يلا شي. عادي شوي، ما عم اسألك، يلا ارتاحي بقى. لك هلا مو وقت اقعد ارتاح طاهي. نفس. أخي مسك نفس شوي. استني شوي. اختي اهدي شوي، خلص. لا يا الله. اهدي شوي نفس. لا ييت، لا. اتركني مصطفى مشان الله.
طاهر شو شفت؟ ابني منيح ولا لا؟ قلي. اختي خلص هدي حالك. ييت ان شاء الله خير. قلي شو صار له ييت؟ ييت ييت ييت. طاهر ييت. عايش عايش عايش. اشكر الله ألف الحمد لله طلع ييت عايش. لا تخافوا. يلا يا سبع، فيق يا سبع. الله يوفقك فيق يا سبعي. قوم يلا أنا جنبك حبيبي. أنا جيت، فتح عيونك. انت اجيت؟ ايه جيت أنا طبعا. معقول اتركك؟ أنت منيح؟ قل لي يا سبعي، في شي عم يوجعك؟ لحظة استنى، لا توقف هلا حبيبي، خليك مرتاح. طمن انا منيح. الحمد لله ديري حبيبي. بالك على مهلك. يا الله شو خفنا عليك. نفس، لا نفس. استني، اوعك تنطي. انتبهي. اوعك. حدا بينط وايده مكسورة. يا عمري حبيبي، عمري انت كأنك سخنان. مرت أخي، زتي لي الشال تبعك. طاهر خد. تعال حبيبي، تعال يلا يا سبع. يلا يلا وقف. برافو يا بطل. ايه مصطفى، حسب خطتك فيدات كان رح ياخدهم ويمشي. هلا الولد رح يحكي ورح ينكشف كل شي للكل. ايه شو رح تقول لطاهر هلا؟ يلا قلي. انتبه حبيبي، مسك منيح، لا تخاف. مسكني منيح. اعطيني ايدك. شيلوه. تمام اخي، مشي ادخل الحال. معي مصطفى. يلا آسية، ديري بالك. طاهر وأنا تعرفي لو مو ابنك سخنان كنت تركتك تحت على فكرة. لا تخاف حبيبي، ما فيك شي. منيح، لا كسر ولا رد. ألف الحمد لله، نشكر الله. ييت كيفك حبيبي؟ اطلع يلا. هات ايدك يلا. على مهلك. فيكي شي؟ لا. أنت منيح؟ ايه. حبيبي يا عمري. ماما هلا انت ما رجعتي لبابا مو هيك؟ من وين جبت هالكلام؟ نجيب هيك قال لي جيت امك رح ترجع لابوك كرمالك انت، وانت هربت لما سمعت هذا الحكي؟ لانه ما بدي امي ترجع لابي. يا عمري حبيبي، أنا بوعدك ما رح أرجع له أبداً، ورح نعمل اللي بدنا إياه. تمام؟ لا تخاف حبيبي، بوعدك.
يلا يا حلوة، انتبهي على حالك حبيبتي. يسلم لي هالوش. الله يحميكي ويوفقك. يلا بنتي اركبي. يلا باي يلا. تيتي. خير ان شاء الله ناجية شبيك. شوفي من على الصبح. ومن وين بده يجي الخير سنية؟ دريت إنه ابن هديك الإسطنبولية ضايع، في شي أخبار؟ لا ناجية، ما بعرف شي. جاية لتاخدي الحكي من هون وتدوري على الضيعة بيت بيت وتخبريهم. خلص روحي ناجية، أنا معصبة ومو فاضيتلك. إيه طبعاً أنتِ لازم تكوني معصبة. هاي الشغلة صعبة والحق معكن أنتو. بكفي جميل أفندي زت المحبس مبارح بوشكن. ولك ما مرق يوم على السيرة. من وين عرفتي بالموضوع؟ تركان عم تحكي إنه عيلة كليلي ما قدروا قيمة بنتي أبداً. إيه كتار يلي بدن البنت، وأكيد رح يجي مين يقدر قيمتها للبنت. ليكي يا ناجية تلغراف، خلص كني بقى وحاجة تحكي أحسن ما بلش فيكي ضرب وهريكي قتل. طلعي من هالقصة. لسه طاهر ما بيعرف إنه خطبته انفسخت، هو بس اللي بيقرر. أوه إيه معناتها روحي اضربي لابنك لكان. مرجانة مقهورة وزعلانة بالبيت بعد كل يلي عمله أبوها، وطاهر ماله عارفان بكل هذا الموضوع وراكد ورا الإسطنبولية يا عيب الشوم. كان ضايع دكتور، وواقع بحفرة، بتوقع ما في كسور، بس إله بالبرد من امبارح وسخنان كمان. خلص ما يهمكن، نحن رح نكشف عليه هلأ، انتوا بس اهدوا. يهنيكي بسلامته. والله الديب ما له سهل ابدا. شوف بلكي بتتعلم شوي الرحمة. مين منكم بتكون امه للولد؟ نفس. في شي؟ لا تخافي، حرارته مرتفعة بس بتنزل. الواضح انه ضل وقت طويل بلا اكل. معقول تاركينه جوعان؟ ماما ليكي كيف هن عم يحطوا لي من الاكسير السحري تبعك؟ قولي لي شو قصده بالاكسير السحري؟ ماما حبيبي يا عمري، انت منيح؟ منيح، بس ما عاد بدنا نهرب مرة تانية ماشي؟ لأنه أنا كتير عم مشتاق لك. ما تعبت لأنه هربت يا عمري، بس أمك وهي برا مرضت شوي.
ما هيك نفس؟ ليك يا قلبي، هذا الإكسير السحري بس يخلص بيجي، اتفقنا؟ وأنت رح يخلص الإكسير السحري؟ بدي إياك تطلع على غرفتك وتجهز الأسهم تبعك وتحط ريشتك ودغري بيجي. يا سلام! بتوقع إنه بكفيك جوع لأسبوع، ما هيك؟ ما بدك يعني أرحمك شوي؟ حاسك عم تتوسلي من عيونك. هاتي ايدك. مشي الحال. يلا قومي ورتبي التخت. ممتاز. أكيد جعتي. حضرت لك أكل، تعالي امشي معي. ماني جوعانة. دكتور، سؤال، ليش حطيتوا له من الإكسير السحري؟ لأنه جاع فمقاومة جسمه انخفضت، والإكسير رح يقويه هلأ. هذا الإكسير كان يخلي أمي تطيب دائما. لازم يروح على المشفى؟ أكيد، ليخلص السيروم بالكامل، بعدين في يطلع. بيقدر يكمله بالبيت؟ كمان بيقدر، ما شاء الله عليه منيح. البيت أحسن. طيب، على البيت.
رجعت اتصلي على 112 إيشن. لسه من دقيقتين اتصلت فيدات وقالوا لي إنه الإسعاف وصل. طيب لوين وصل؟ لوين وصل؟ لحد هلأ ماني شايف لا إسعاف ولا غيره إيشن. طيب خلص اهدى. خلاص. مو معقول أخي جميل، أنت شو عم تعمل هون؟ وليش مستغرب ناجية؟ لأنه حتى زوجي راح يدور على ابن الست الإسطنبولية وكنت مفكرتك رحت معهم. أنا ما بروح. استغفر الله على الناس. شو هذا ناجية؟ فكرتكن زعلانين منهم، الظاهر صرتم زعلين إلنا مو هيك؟ وليش هالحكي توركان؟ بالله مو امبارح خبرتك انه فسخنا الخطبة تبعهم؟ ايه وهي جوزك ركض لعن طاهر، ولا شو؟ ليدوروا على هداك الولد، وبكل برادة بيخبر جميل ما خلاه يعرف ينام. ايه شو بنا توركان؟ نحن وياهم مالنا صحاب، بس لولانا نحن كيف كنتي رح تعرفي بكل شي عم بيصير عندهم؟ ليكي هن عم بيدوروا امبارح بالليل. لا حول الله. زوجها للإسطنبولية اجا كمان وشافوه، وطاهر دغري راح وهجم عليه، وطاهر ضل هيك عم بيضربه هري من القتل وما كان يبعد عنه ابنه. ايه زوجي اللي قال لي طاهر ضرب له شي 20 زلمة، ووقتها ما حدا فيهم قدر يوقف على رجليه أبداً. حبيبتي لك إلك كذا يوم بنفس فستان النوم، حاجتك يا بنتي حاجتك. ايه خالتي ناجية، جوزك امبارح عملنا نقل مباشر لكل شي صار، وإذا ناوية تزعليها لأختي فزعلتيها، برافو، فرقينا بريحة طيبة. لا أنا ما بدي زعلها بنوب، وحسب ما دريت قال طاهر لحد هلأ ما دري باللي عملتوه. سنية اللي خبرتني، ايه وقالت لي بس يرجع هو رح يقرر. يلا تعال يا بطل. ايه يلا بس تسطحوه وفتحوا القفل والسيروم ما بيشتغل. تمام أنا بساوي. بدك مساعدة؟ ما في لزوم، بعرف كيف. طيب من هون بتعيري الدواء بكل دقيقة. ولا يهمك، 30 نقطة بعرف. شكراً إلك دكتور، عذبناك معنا. واجبي وسلامته. يعطيك العافية. الله يعافيك. وليش شنطاية العدة؟ لازمتني. شغلة السيروم كمان من فيدات؟ عمو طاهر خدني لعند جد عثمان. خلص بعد ما ترتاح باخدك. خلص أمي، بعدي لي. لو ما خلينا الإسعاف يروحوا من هون مشان لما يجي خبر طاهر باللي عملته حضرتك، نلاقي مين يوصلك على المستشفى. ايه ويحطوا لي السيروم إلي وبينشفى غليلك، مو هيك آسية؟ كلياتكم ناويين تقتلوني مو هيك؟ طيب يلا قتلوني، فنوني وحطوا تراب فوق قبري يلا. وكيف نعمل لك المولد حماتي؟ ليكو هي ما صدقت. أمي مو نايمين من امبارح، اهدي شوي هلا، مو وقتها. وأنا مو نايم مثله، وأنا مو نايم بنوم. أوه والله إنك صاير تقيل كتير يا ديب. من وين كل هالوزن؟ من الإكسير السحري هاد، فوراً كبرت. حلو،
بس وين رح نعلق الإكسير السحري؟ هاتي لعلق له إياها. هلأ فهمت، مشان هيك جبت شنطاية العدة. كيفك؟ طلعت على القمر وضليت عم أصرخ مثل الذئب. سمعت صوتي ما؟ سمعته لكان، ولما سمعت قلت هذا صوته للبطل. أنا ما خفت أبداً، حتى أني ما بكيت. هذا هو ييت. بس أنا حاسس حالي بدي أبكي هلأ. ابكي إذا بدك هلأ. مو بتقدر تبكي لما بكون جنبك؟ ما رح خبر حدا، ما تخاف، يلا. أنا وعم أبكي، فيني عنقك أنت وماما؟ Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar